عجب يا ويلي وديني، ويلي يما يما يا يابا. انا اسف يا ناس يا عالم، ابرون الذمة راح انتحر. نشأت اكرم انا اسف، مسوي حساب باسمكم صادق بيه 15 بنيه. انا اسف ترى فارس، هذا مو نشأت يحكي وياك، هذا انا المطي. اليوم راح اطفي قلوب حياتي، اليوم راح ارست حاسبة عمري، اليوم راح اصفر رصيد ايامي. انت جاي تصور شكو؟ جاي تصور شكو؟ جاي يلعب شجاعات لو جاي انتحر بكر؟ شو عليك بيه؟ تريد تصورني؟ صورني وانا ما ادري بشرفك. اليوم ويانا شاب يائس بائس يحاول الانتحار من على احدى بنايات بغداد. قبل ما ينتحر هذا البائس اليائس نريد نسأله، تقدر تقول للجمهور شنو سبب انتحارك؟ يقول لي شنو سبب انتحارك؟ يعني شاب وبالعراق، ايش منتظر من عنده؟ اقوى شيء مسويه بحياتي مشتري حيه من سوق الغزل. وش بيه شاب بالعراق يابا؟ يقول لي ايش بيه شاب العراقي؟ شلون ايش بيه شاب العراقي؟ كل شيء ضدي، كل شيء بالعكس، اصارحها تطلع شريفه، اخطبها تطلع تاكسي، اهاجر يرجعوني، ابقى يهجروني، انجح يرسبوني، ابطل ينجحوني، ايش اسوي يا رب وش اسوي؟ واهلك شلون اهلك؟ اهلي يقول لي اهلك، لك انت صدق تحكي، انا ابويا بالبيت يصيح لي جواريب، اقول له ليش جواريب؟ يقول لي وجهك تك وتك. يابا هاي الجواريب يا كنتور جابها للدنيا، فهموني يا كنتور. وامك؟ وامي يقول لي امك امي ما مخلفه رجال، مخلفه راس مال بصل، كل ما باوع عليها تبكي بوجهي، اعطيها 25 تقول لي ما راضي عليك، اعطيها 50 تقول لي ما راضي عليك، اعطيها 100 تقول لي ما راضي عليك، يما ابيع كليتي حتى ترضين علي، بس فاهمين شو اسوي شو اسوي؟ ما عندك حبيبه؟ يقول لي ما عندك حبيبه، من اللي حبيبه؟ انا بعد لي missed call ورسالة وادخل موسوعة جينكس اكبر لاحوق بالعراق، اني مسجل خطر بشركه اسيا سيل الطوب، تلقاهم معلقين صورته وكاتبين هذا الزاحف مطلوب عشائريا، انا سوي سالفة ما حد مسويها، مو تدق بالتليفون مو يطلع طوط طوط، لا انا يطلع لي طوط طوط جوز جوز كافي زحف لحيت. هاي لحيت شنو؟ هاي لحيت معناها سدتها بوجهي، انا غيرت قانون الاتصالات، ابو اكو اتصال واكو مشغول واكو انتظار واكو انتعار، العار انا اللي ادق على البنات وما يجاوبني. زين جربت تغير ال SIM card؟ شو اغير ال SIM card؟ انا اصلا اشتريت اسيا سيل لان قريت اسيا سيل تجمعنا سوا، يا هي اللي ادق عليها ما تجاوبني، خبلني. تخيل مو هاي السالفة، شفت وحده بالكلية رحت اصارحها، قلت لها يا بنت الناس اعطيني الفيسبوك مالتك، قالت لي لا، قلت لها زين الانستغرام، قالت لي لا، قلت لها السناب شات ولا تدورين وياي. لك شنو بدك تعاملها انت بسوق الغزل؟ اوقف اوقف، اقطع تصوير، اقطع تصوير اردفتهم. لك بابا انت مو بكيفك، انت تشيت لو لا؟ انت شكو مستعجل؟ انا مشتري فلوس مالتك، انطيت جوا للشرطة فلوس، قلت لهم هذا ينتحر الفيديو مالتي يصير. عم اعطيك 25 وعوفني بحالي. لك بابا انت علي ب 50. عليك 50 اشتراك بالانترنت، اني جينا اسوي لك 50 شناو على السياج وتعوفني؟ شنو الاشتراك مالتك؟ ب 1000 دينار 4. هذا البطران، هذا البطران يقول انطيك 6. 6 فدوى قلبك حبيبي انا اشكرك، زين اعتبرني كاتب الخمسة اسويها 6.5 فدوى قلبك. لك انت راح تنتحر لو لا؟ زين تسوي لي اياها بالاقساط وفضها. لك شنو جمعية مال موظفين اني؟ الله ولا حد عليكم، يعني العراق حتى من يريد ينتحر مبيوع، ليش يا ناس ليش؟